السلام عليكم الاخوان، مرحبا في فيديو جديد. وهاد المره هذا غنهضروا على واحد الشاطئ اللي غابر وشبه منعدم، ما كيعرفوش بنادم بزاف. هو شاطئ بومقصود. هاد شاطئ بومقصود اللي كيتواجد ما بين تقيت وبادس في اقليم الحسيمه. غنبداو بهاد العوينه هادي، فيه الماء. اهم حاجه اللي كيعجبني في البحر هو فيه الماء، فيه عوينه الماء الصالح للشرب. وهنا كاين الشاطئ، كاينه مرسى تنوريها لكم. هاد المرسى كانت قديم، كانوا كيصيدوا فيها الفليك وداكشي، ما بقاوش فليك، بقاو الديوره، يعني تقدر تجي تستعمل الديوره. في واحد الاطلاله رائعه تنعوم وغنوريكم كي داير البحر خطير. ها هو راه ما فيش الناس، فارغ. اللي بغى يعزف يدخل هو في الصيف في 7 شهر 8 ما غتبقاش الناس. تجي حتى لمنطقه ادوز وكتهبط واحد ساعه ديال الطريق. المهم حتى نوريكم، نشرح لكم مزيان، نكونوا غادي طالع مع الطلعه ونشرح لكم كل حاجه بوحدها. خليكم معايا. احسن حاجه في هاد العوينه هادي هي شرب دوش. الماء موجود، ولكن ملي كيكون بنادم بزاف غتكيس على الماء، ما دوش بيه، غتغسل وجهك وداكشي، حيت الماء ديما هابط، راه كيتكبى من الليل. الانتعاش يا سلام. نبعدو من الماء باش ما نوسخوش، نكبوا علينا سطل الماء بارد. يا سلام. كترجع جديد. المهم هاد الشاطئ كنصح به، كنصح اللي جاي خليه نقي. هادي ديما كنقول لانه يستاهل. ودائما الشواطئ المفقوده اللي كيقلب عليها بنادم باش يرتاح في الصيف، يعني كتكون عنده ديك العقليه، باغي يرتاح، ما باغيش بنادم، ما باغيش ديك الدبياس، ما باغيش العرا، باغي الراحه والسياحه. بيان سي غتكون في الثقافه ديالو، غتكون عنده باغي يخلي ديك البلاصه نقيه والنظافه، وهذه اللي كنوصي بها. انا غنكمل من هذا البحر الرائع كيف ما كتشوف. شوف الالوان ديالو كي دايره. هذا هو شاطئ بومقصود، وهذا جميل جدا. وغنكمل ليه، غنطرق واحد الدري عشيري كيصيد، على الله يكون صيد شي حوتات نطيبهم العشاء. ومن تما التقيت بياتا تما. هادو هما الديورة اللي قلت لكم في شاطئ بومقصود. كما كتلاحظوا هنا الفوق ديالهم، فوق البنايات ديالهم هما فارغين. كانوا هنا الصياده هادو دايرينهم، من بعد صافي مبقاش عندهم هنا الفليك، راه خاوي. اللي جا يقدر يطونطي هنا في الديور. غنوريهم لكم من الداخل كي دايرين. المهم هو هاد البلاصه ماشي طريق، خصني نحضر راسي. الصبر ومفتاح الفرج. نجيبو شي ربحه لايف نوريكم الجو كي دايرين. كيما بحال دابا هنا. السلام عليكم. الراجل هنا من انتوما كليسان هاديه، جي بنادم يفرش تفريشو وزيد. يا سلام. هو الزبل خصو يتجمع بصراحه. المهم اللي داخل نقيين، بنادم تاني يحافظ عليهم. شي يجيب امانطات، ما يجيبش طلاطونت. الكاياك ديالي انا غندخل دابا نعوم بالكوبرو شويه لداخل، ونوريكم المنيش كي داير لداخل. راه ضاوي ديال بصح صراحه، احسن من تيقيت، احسن من احسن الضوايات اللي شفت هنايا في هاد القنيشين. غندير واحد الفيديو من هنا قبل ما نطلعوا في الكاياك، عاد نشوف بلايصات اخرين باش نوريكم انا شنو كاين في شاطئ بومقصود بحال هكا، فهمتي الاسماء ديالو كما قلتيها صحيح. انا غنغطس هذاك الطربوش، غنغطس. شوفوا الميه كي داير. في هذا الوقت هذا اللي كنت كنعوم فيه انا، كان البحر مضطرب ديال بصح، لدرجه اننا حنا اللي كنا مريحين بيتين في تيقيت حتى واحد ما كان كيقدر يعوم في البحر، والفليك ما كانوش كيدخلوا. وهنا بومقصود اللي كتشوفوا قريب ليه وكتجيت ليه في الكاياك، هو كما كيبان لكم الكاياك، جيت ليه في الكاياك هنايا.
كان البحر فيه مزيان، ومن كتراجع تيقيت باش نبات فيها اللي كنا دايرين فيها لاطونش. لقيت صعوبه لان البحر طلع هاج عليا بزاف، ومشيت سولتهم قلت لهم زعما واش كان البحر طايح شويه قبل من هكا. قال لك لا من الصباح بحال هكا. يعني الا جيتي كاع في البحر خايب غتلقى هنايا في هاد الوقيته البحر زويون، وكيف ما كتشوفوا راه صافي ومزيان للسكنه. كيف ما كتشوفوا فيه السكنه بنادم يجيب غير المنطاد ديالو ويجيب خات ديالو ولا شوف، ولا كان عنده كاياك راه يدوز ليه من. هي بصراحه حتى باش تهبط لتيقيت كاياك خاصك وقت طويل. تمنظر معايا كنهضر مني فيه. المهم انا استمتعت بهذا البحر مزيان، كنتمنى تكونوا خديتوا عليه فكره. الناس اللي عزيز عليهم الكارم وبغاو يجيو يعيشوا التجربه فيه يجيو ليه، وكيف ما قلت يحافظوا على نظافه المكان حتى الا لقاوه متسخ بليزير منهم يجمعوا داك الزبل ويحرقوه. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وبسلامه.